وانت شلون اسلوبك ويا الزبون؟ والله اسلوب انا اعطيه شعر قبل لا يجي يطلب عصير. شنو اثنيناتهم يكتبون شعر؟ اثنينكم تكتبون شعر؟ هاي شنو هاي؟ عافية، انا كلش احب الشعر، يعني انا انسانة mood ها مو اغاني، mood ي شعر، فاسمع شعر على طول، على طول اليوم اسمع شعر. وصلت صح؟ انا هسه ما اريد عصير، انا اريد شعر. حضرتك تحكي لنا، تلقي لنا شعر وانت تكمل لنا الشعر وانا انطيكم هديه. حلو؟ شفت؟ يلا okay، هاكم المايك، مصورنا راح نعطيهم المايك، انا استقيل. خلينا ننزل خلاص حتى يشوفون، راح نعزل. يلا مايك. شلونك بالعشق؟ مرتاح؟ تعبان؟ لا تسأل لأن يوجع سؤالك، أظنك جربتها سوالف الشوق. يا عم الله وكيلك، حالي حالك، الشي طل الله مني يصير الغروب والمرتاح قال الجو حلال. لا سهلات ذني الصعبة يا لون من واحد يحط روحه بحلالك، وعلي تسحن بروح سوالفك هاي. شنو هذا الشعور اللي بيه جالك؟ اي لما شفتها بذيك الايام، يعني ان شاء الله تصير مجهالك. كنت اتمنى هاي السالفة تصير، جا شنه المأخرك؟ وش جرالك؟ السادس جاب روحه وحطها وياي، والكلية هم خلها على بالك. بس لا هالسوالف صارن وياك، جا حال اللي قبالك ما حكالك؟ 5 سنين صار مناطر تقول اريدك، ما ردت واحد بدالك. هسه الحكي شلون مضيتك تصير، وحقك علم علمك حالي حالك. امن خويا شفت الوالد اليوم شال جفوفه للبارود عالك، جا ما قلت لابويا ادعي له وياك؟ احس بي ذكرنا الله بدالك. شلون تاكدت داعي لك وياي؟ من اندار لي وقال مالك. من شفت على خده دموع الاثنين، يعني اطمئن باكيلي وبكالك. هم كاتب شعور بالليل مقهور، وحي الشعر هم طب بخيالك. اي كاتب الى ان القلم صاح دمعك شو اوراقي وخد شوالك. زين اقرالي، اقرالي منهن ولو لو بيت. ما تذكر لساني شقد قرالك؟ لك شذكر شذكر، والعشق ما خلى تفكير. ظهر وصفا حضن عشقك حنالك، وما كانت ببال اللحية بالطيش. عاد بهالتعب ولفك وفالك. وفت بس شفها بالتالي لكم ناي، وخلت وني يتفصل لكم ناي. شنو فكرت ما صونك؟ لك امني غيرك ما تصير مبيت لي. وانت احكي لي غزر سهر العيون، شوقك دمعتك تعبك دلالك. العاشقها خذت قلب لعدها، وعلى الفراش من نحسب لعدها حضرية وتهد حيل لعدها، ودلال اللي بيها يشعل والدي. صدق. صح لسانكم. لا انا اريد صفقه، يعني انتم لازم تصفقون، يعني عاشت ايدكم، صح لسانكم. هاي القصيدة كتبتوها سوا؟ والله هواي، يعني مو بس هاي، موجودات على اليوتيوب. قد طولتوا انتم بكتبه القصيدة هذه؟ دقائق. دقائق بهاي القصيده؟ الله يستر عليكم.